السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم يا جماعة؟ شلون صحتكم؟ يا جماعة اليوم رايحين السلام عليكم، صباح الخير. أنا مصطفى باشا. ايش نسوي مصطفى باشا؟ نتمشى، بده يعزمنا. مين بده يعزمك؟ ارباح اليوتيوب. ايه لكن ارباح بعد بكره. يا جماعة 13 على بس والله تحممت وطلعت. هذا السيارة يا جماعة، سمينا سيارة بالفيديو الماضي. هات شوي نمسك ال stand الجديد. والله حلو. يا سيارة لا يخبط التليفون. هذا كان سروتي. هات ما حدا صور اذا ما هذا يا جماعة. هذا عينه لحدا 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 يطلع بعينه، هذا عينه. تعالوا هذيك المرة، هذيك المرة الكاميرا تغمى عليها. لك الله كذب. ليكي ليكون كسرت الكاميرا. ورجيني لا كسرت، كسرت الكاميرا. من بعدها ضليت ادعي عليه لحد هلا عم بدعي عليه. ساعة بيجي لعندك مثلا، بيجي لعندي. شو اللي صار؟ اسمع اسمع، انا عم بحكي. احكي. بيجي لعندي ورجيني صورة كاميرتك، تليفوني احسن، بس بدك تليفوني انا بجي بصور لك. شوفوا بيجي لعند واحد غيري، شوف شوف، بيجي لعند هذا مثلا، ورجيني كان تليفوني احسن، بس بدك تليفوني تعال صور بتليفوني. احلى حمصي. لو شو بالاخير انتوا طرقتوني عين، كاميرتي احسن بس انتوا طرقتوني عين. لا خلينا نفهم. ايه يلا. بتعرف شو صار من فترة؟ اجى قال انه تليفوني كاميرته ما منيحة كثير، قلت له قل لي بعطيك تليفوني انا، كاميرا تليفوني منيحة، 200 ميجا بكسل. ف 200 ميجا بكسل مين؟ لا ميجا بكسل اي شيء، ماني نايم من امبارح، ما عم بحسن. ايوه. قلت له خلص انا بعطيك تليفون تصير تصور فيه. قال لي ابو روح ابرفر مدري شو. من وقتها واحد التليفون انكسر من عينه. صحيح انا اخر مرة هي الاوبو ابر فور ايمتى قلت لك اياها؟ كل يوم. لك يا كذاب. لك شعري ما عم اللي لك ايش يا جماعة بستخدم شامبو الثوم شو اسمه؟ ايش نحن ممثلين حتى نعمل لك هيك وهيك؟ شو بعرف؟ حط مكياج، والله حط مكياج. اعوذ بالله، جاي مو جاي. لا يا الوان. فضحنا فضحنا قدام المتابعين. والله هو الوان، بس انا عندي هاي ما الوان يا جماعة. والله يعني انا مالي دخل. قلت له للزلمه، بس ان شاء قلت له للزلمه هذا بس مشان يجي اخذه. رحت على كبسة سنتر، رديت رجعت ورديت هلا رايح. بس انت بدك تيجي تاخذني، انا نايم سلام وامان. لك شحت النت، شحت النت شحاته بس على التليفون مشان الله بعثوا لي بس 50 دولار والله. اول اخر شيء العمل في الهدية. الله اكبر. فتحنا على طلعت لي 250 ميجا بكسل. يا جماعة كنت مريض شوي مثل ما شفتوا، كنت كل شوي عم بسأل. أتمنى هذا الشيء ما يأثر على الفيديو، وكملوا الفيديو. ما بتيجي 250 ميجا. خلي الشيء 1 جيجا بايت. لا 250 ميجا بايت في. نحن عندنا أقل شيء 1 ميجا. بالعكس كثير. طب لا تعال على الطرف مشان الكاميرا. ايه ايه رح خوفكم. وين عزمنا؟ نروح على البيت. العزيمة بتهوي. بعد يومين ترقبوا العزيمة. بعد يومين ترقبوا العزيمة. وهنا اكتشفت خطأ فادح، عزمت رفيقي بالغلط. هاي قدام الكاميرا. بعد لا مو يومين. صدقت. إذا الفيديو هذا بده يومين مونتاج. خلص بعد 4 أيام أسبوع. خلص لا بعد 4 أيام أنا بعد. أنت عم بالنت الأول. يا حبيبي أنا مستنى أمي اللي احنا هون الكارت معي مصاري، بس بدي الكارت. كارت ايش؟ كارت البنك لانه ما بيندفع غير من اوك. ليش؟ روح شو قلت تليفون ولا بدي؟ ايه هات وقت، يلا روح هلا اعطيه وقت ساعة لحتى يروح يعبي. ليش؟ هلا ما فاتحين. اوه دول شركات جربانة والعياذ بالله. غير راح جايب لك خطة من البيم. يا خليت خطي اسطوري. البيم ايه من سوق الجمعة. الله صح كل ما بحكي بقطش معها، بس كمان كويس. ايه لا عن جد كويس. لا خلص ايه والله العظيم كويس. ونحن هيك فتحنا الكاميرا مثل الفيديو الماضي، فيديو تسجيل تسليكي Pro Max. تسليكي Pro Max. شفت احسن كان حلاوة سيارة. تعال. سيارة منقول حكيت لكم عليه. ورجينا الشارع، استنى. وأنا كمان. لا هو استنى ايدك. كاميرتي. خلاص هو تليفون العمل. لا بتصور تيك توك ها؟ بعرف لا تصور هيك. ابن خطوة طيبة. ما عندنا اغاني يا كفار. لا والعياذ بالله. يا من صليت بكل الأنبياء. لا انا محترمة. لا بلش. أعوذ بالله. بس بسبسب والعياذ بالله. ما راح تصل. رجع سب. ما راح اصل احط لك طيب. والعياذ بالله. جحش وعم يضربني على ايدي المكسور. قلت هيك بس. كل فيديو بسوي فيه القناة على الوادي. صار شهرين من الوادي انا بسويها. وهذا الثالث. مشكلتك يا حبيبي اذا ما معك مصاري خلص. الناس السوريين يا جماعة، كل الناس السوريين، ما شوي يا جماعة، كل الناس السوريين، يا زلمة. تمام؟ كل الناس السوريين لا يوم بالوادي. يلا تعال تعال نروح بالسيارة. نعم طريق بلاش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رحلة 100 دولار يا جماعة. المقدمة اللي قبل شوي شفتوها عم تقتل انا وهذا سيارة صاحبنا. ماني مسكوك، اقسم بالله دكتور. اوه. حكى عن مهرب. ايه. قال له ما له علاقة. ايش تلاقي غيره؟ أوه. قال له انت شو ايش؟ مضمون مضمون والله هذا الزلمة. اسمع. علم قال لك شغله؟ إيه. رايح من اول الحدود ماسكينه على ادلب على السجن. يعني الزلمة بكفر. يعني هيك، يعني هيك، رب العالمين ما يعني هيك. هاي. احكي لنا قصتك مع هاي صاحبتك. مو صاحبتك، قصدي معهم بالشغل. يا اي سيك ما عندي فضل. لا عن جد صار. لك يا الله بلش يقول فضحها. عليك عليك. اهم شيء يا جماعة الاخلاق، وهذا لا اخلاق ولا مصاري. اهم شيء الاخلاق، ما مهم المصاري، بس هذا لا اخلاق ولا بس مصاري. اليوم انا انا محشي مع بعضكم. احلى شيء عم لي انت فقيرة لينارا. لكم شغله خلينا نكفي. لا ايه لا اسمع اسمع، احكي من الاول لما بلشنا. يا جماعة بدي احكي لكم قصة حياتي number 2. Number 1. علين. ايوه بس شو اللي صار بتعرف؟ طب احكي من الاول انا قلت. انا ماشي امبارح كنت واقف على الفرن ومعصب علي وعرقان. الكاميرا. لك ايدي عم تجعني مكسورة. ولا ايدك بتجعني. معلم عرقان ومشوب وما طايح حالي. ليش هيك مشوب؟ على الفرن لحن وين بدي يكون؟ في الزلق ما؟ انا تحت راسي مكيف. وجاي عم لا. يا جماعة بدي احكي لكم قصة. عشان وقفنا الشرطة عدناها صار ترى. ايه يلا. كنت معصب واقف على الفرن وماني طايق حياتي وعرقان. هذا الفران. ايوه. قامت اجت اجت عم بتقلي انه انت ليش بتحب الاكبر منك ما بتحب الاصغر منك؟ اعوذ بالله. ايه. عم تطلع الولاد يعني؟ شو دخل؟ ولاد ولا بنات؟ بنات. اعوذ بالله. ايه. قلت لها شو دخل؟ ايش هي تزمر لحالها العادة؟ ايه لا لا ما أعوذ سيارة جن. أعوذ. ايه. لك ايه. كمل. فضحني. الله اكبر، ده ليش دخلنا بدون؟ هلا انت سكر الفيديو. ماذا سكر الفيديو؟ سكر، نحن بالسوق الله يفتح. بدي اصور بالسوق انا، يلا. معلم شو قال؟ ايش قلت لك؟ فما قلت لي انه انت لا بتحب هذا، قلت لها شو دخل ليش انه هيك عم تحكي؟ قامت اجت قالت لي انه عادي سؤال، تعال معك لما بدك تيجي تقولي روح قولي لحالك عمرك 20 سنة حبيبتي لي واحد عمره 30 سنة. يا جماعة للتوضيح، هذا الزلمة ما عنده حبيبة يعني، بس يعني بحب على اساس. وهديك بنت قليل ترباية مثلا. ايه معلم. احنا قناة محترمة. أعوذ بالله. بلشت تسب الام، تمام؟ اوف، انا بدالك. مسكت هيك الكريم. شوفها بوتشة، بس بنت لا، ما بصير. بوشة، لا، ما بوشة. بنت ما بصير. إيه. مسكت الكريك، كنت عم طلع الحماجة، مسكت الحماجة شلفته على الارض، زتيت الكريك وشلحت مريول ونزلت، راح كنت غير تاب وطالع. أوه، كل هيك؟ كل المعلمين اجوا علي، ترى كل الحماجين كان في بيديه بالفرن، تركوهم نزلوا تحت. ليش؟ إيش بك؟ شو صار؟ وش في؟ قلت لهم حلعنا، قلت لهم هي قاعدة عم تسب، إيه. هي قاعدة عم تسبني بأمي. إيه. لا انا لما بيجي الوضع على الوضع بترك بمشي. إيه. يعني لا تاخذنا انا واحد بس. طوط طبعا حطلع. يلا ايه. اجت بعدها بشوي نزلت. انا عم طلع علينا. صار معلم. إيه. انت صرت ارجف من كثر ما عصبت، يعني إيه. انا معصب ما بمسك حالي. والله العام انا كمان لما هيك الواحد الحيط، شايف كسر الحيط؟ إيه، كملت عليه. كملت عليه من تحت، رديت خرطت. هذا هو كسر، لازم يخصم على حقه بتعرف شو صار؟ مرتين. بتعرف شو صار؟ الله يوفقك. لما خرطت الحيط فبطلع صوت هو طاح. عم هيك عمل. يا طاح مدري شو، بلشت احكي اعوذ بالله من الشيطان، استغفر الله العظيم. الشيطان، ان الشيطان. تركت لما ومشيت تعصبوا معلم. يا جماعه، لما تعصبوا استعيذوا من فمسكني الشيطان. هيك من ايدي، كان قعدنا كسر، قال لي شو روح لك. بتحكي ومدري شو. رح لعني، قلت له لسه انا قاعد تحت سيطرتكم يا زلمه. لا لا لا، انا ببطل بشتغل، بجيب إيه. مصاري. ايوه. عم بس دخل. عم بعدها بشوي نزلت لتحت. ايوه. مسكت لي ايدي. أعوذ قلت لها بعد بالله. ايدي خير، قلت لها بعد ايدي. نسوان بدهم شوية مسكت لي ايدي، بعض. قالت لي خلص والله انا عم بعتذر وما كان لازم احكي. قلت لها بعد ايدك وليك؟ بس انا بدي أعتذر. شكلها يعني. الشكل ما بده يصير شغله، بدك تيجي تعتذر، بدي اقبل لك. بعد بدك عم طفتني وضمتني. اعوذ بالله. وباستني. لا أعوذ بالله. شو عم تعملي؟ شيطان ولا إيه، شو عم تعملي؟ هدول التراك انها المخدرات. نعم، إنها المخدرات. خلاص كلها والعم. اعوذ بالله، بس ايه كمل. فصارت تبوسني وخلص ومشان الله مدري شو ضمتني وهذا، قلت لها خلص ماشي بعد. انها بعدها المخدرات. بشوي نعم، إنها المخدرات. ردت اجت ضمتني وانا اسفه بعتذر مدري طب شو. خلص عدي ضمتني. طب خيي ضروري تحكي لي هون قلم محترمة كمان هذا لك. كولا ولا بلش. ايه. عم بس قلت لها خلصت؟ ماشي ومدري شو طلعت خلصنا. خلص؟ ايه. خلص تعالوا احكي لكم قصتي. هون طبعا بالدورية القصص. يا حبيبي يا اكلنا جماعة. هون إذا بدي أحكي. لا يا جماعة، امبارحة في عندنا بنت، طبعا لا حلوة ولا شيء، وانا ما اصلا ما بطلع على بنات، بتعرف شلون؟ بالله عليك. والله ما انا بطلع على عارف بنات. بنت لا ما بطلع. يا كذاب. يا اخي عم بقول ما بيطلع لي، يعني ما عم بطلع بنات. شفت؟ شلون؟ يعني ما بطلع على بنات. مخي دخل بالحيط. المهم ولا بنت بتطلع علي. تمام. ولا كذاب عن جد. اسمع، المهم بكون عم بشتغل والله من هي تحت لتحت يا جماعة. لا يعني هيدا. بطلع على بنات بس من تحت لتحت. لا تضرب لما نحكي الصراحة. لك لا تحكي، هذا كذب. مثلا هذا الكيس هون ما مبين، المهم قلت لي روح جيب لي اياه، قلت له روح جيب لي، انا بشتغل عند ابوك لاني خلص روح جيب لي اياه، المرة معلمتك. طيب. المهم انت وين رايح هلا؟ عم بتمشى. يا حيوان خلينا لسه نضيع. لك انا بعرف هون، انا كنت اشتغل. انا بعرف ما شاء الله، هذا بيعرف. اذا بتحطوه بازمنت يا جماعة بعرف. ماشي. لا بازمنت ما بعرف. طلع لي هون هذا اللي اعطاني الجنتين. شعري. اللي اعطاني الجنتين. والله؟ والله. لا بس بس. ايه اسمع. يا احسن ضربة شعري. ورجيها. إيه. يربط شعره مثل الحريمات. هيك مثلا اذا طولت شوي لا تربط ثانية شعرك. بتصير. مثل البنات. يعني يعني هلا كيف شعري ما عم لك سبت قصه. لا ما دخل قص من كثر ما نعم ما عم يرتفع. خلي لي هالبوط مع احلاه. فكر بوطي. بوط مسوس زفت يا شباب. ليش يا شباب؟ يا جماعة، يا جماعة، عالم. يا حبيباتي. طب فرق يوم في بنات، ليش عم تسب؟ ما عم بسب. شعرك ليش عم تسب؟ عم تلطش انت بنت. طب بركي يوم عم تتابعيني بنات انا. لا خلي. أعوذ بالله، إنها المخدرات. نعم، إنها المخدرات. مش عليها حال طق طق كف شيء بأشل. المهم يا جماعة امبارح يا الله خليني أحكي هلا. أحسن عبطل يا الله. ليش؟ ما خلاني أعطل. ليش؟ والله أنا في شغل. ايش دخلني؟ المهم يا جماعة، عندنا هاي البنت مثل ما قلت استنى انت بس افتح مطعم رح اجيبك. مدير. اذا انا اللي ما بفتح مطعم. مدير بإذن ال quality. الله. يا جماعة وصلوني مثل ما قلت لكم بالفيديو الماضي مليار متابع سوري، لا عربي مو سوري. مش صحيح السوريين بيطلعوا مليار مقطع. المهم وصلوني مليار. ايه رح يوصلوك. مليار سوري. يا الله على انا مصدقه بس بدنا نسال الشباب. ايش دخل؟ وصلوني مليار متابع، بدي اوزع 50,000 iPhone اللي بده ينزل بس اوصل مليار. اوف على الكذب. لا والله عن جد بحكي. وصلوني مليار 50,000 و500 سيارة لامبورجيني بدي اوزعهم. اذا بحسن اكثر يا شباب، اذا بوزع لكم iPhone وسيارة بس والله أصير لا بس اوصل مليار متابع بدي اصير اكبر بدي اصير اكبر، اسمع اسمع، ما بتحسن تعزمنا على مطعم بدك سيارات. بصير اكبر YouTuber عربي مو عربي بالعالم. المهم يا جماعة امبارح ابشر يا حبيبي بعد عني، عم تحشم عني رضوان. يا ابشر لك اسكت، ابشر اشوان انه بتأشر؟ ما بشر عبد الله لك ايه هذاك. المهم رح نسوي الجماعة. المهم عم ابشر بأشوان. ابشر. المهم عايز تضرب اقسم عليك بلشت بالتصوير هلا من الصبح صار. يا الله بس عم هذا ايه. اوه هون مسك. واحدة هلا يا جماعة عم بقول هاي البنت عم بشر عم ببشر اشوان. عم ابشر عم ببشر اشوان. تيجي لعندي او بدها تضل هيك شوفي. حطيت لها بعلبة، قلت لها خدي والله بجيب الباي. قال لا هات هاي العلبة. قلت لها والله بجيب الباي. قال هات العلبة بغبي gerizekalı. هي عم تلخ البنت. ايه ايه مرتين ثلاثة كده لي حكى، بس قلت استنى طول بالك بنت ما بصير الله. ايه ايه والله العظيم عملت هيك هيك، كمشت ايدي هيك، عملت هيك، هي انزعجت ايه وراحت هيك اخذت الاشوان وراحت. والله مرتين ثلاثة اترك وامشي. انا بدي هيك نكشة، بس نكشة وابطل الصراحة. ايه مؤتم اخر شيء بتدور على شغل. بدور على شغل، لك انا ايش بدي اعمل؟ ابرك ساعة. ايه بلاش شغل، بعبيك شغل. ايه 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 صدقتك. 900 بالفيديو الماضي اللي قلت لكم اياه. بالفيديو الماضي ايه. وباليوم ومو بالشهر مثل عندك. انا عندي إيه يا جماعة انا مطعم اللي عم اشتغل فيه بيعطوا نص يومية باليوم ونص يومية اخر الشهر. فانا صحيح القصة صار عليها تطورات يا جماعة. فانا صاحبنا سيارة قال اشياء عم بقول له المعلم غيرك السيارة زعما انت تريلا. لحسب يا جماعة تطورت الأحداث. قال بيعطيني 600، أنا إن شاء الله جابرني أروح أترك هي ال100 بالشهر بتساوي لي 3000. فوت على التواليت مصاري مسكرين. لو مش هيك تجي لهالطرف، أنا بجي لهون ولا بجي لهون. أنا عم جد أنا عم بجد. لا إلي محل مسكر يا زلمة. فيديو أبو ريحة. يا جماعة وصلت الفيديو، لا تنسوا تحطوا like و subscribe ووصلوني مليار متابع عشان اوزع 50,000 iPhone و500 لامبورجيني، واذا بحسن اكثر راح اوزع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف سلام الكلام؟ اعوذ بالله من هيك ناس. 500,000 iPhone. هي بتعرف وين تحطها. يلا يا جماعة bye.